أهلا بكم في قناة فكيرة وزيارة لمدينة روفين ومؤتمر Days of Communication الخاص بالدعاية والإعلان والتسويق والاتصال. لو حد مهتم بالدعاية والإعلان ويحب يعرف أكتر عن هذا العالم، أحب أشارك معاكم بأهم حاجات خرجت بيها من المؤتمر، وأرجو أن تكون الحلقة مفيدة. المؤتمر كان في فندق لون، واحنا ما قعدناش في الفندق، كنا مقيمين في شقة من الشقق اللي عادة بتكون مزدحمة جدا في وقت الموسم، لكن احنا كنا في شهر ابريل وكان لسه الموسم ما ابتداش، فكانت معظم الشقق فاضية. أول محاضرة كانت عن ازاي تغير سلوك الناس، وكان المتحدث هو توم ثيس من شركة FCB، وهي شركة متميزة في مجال الدعاية والإعلان، واتكلم فيها عن 3 طرق لازم تطبقهم عشان تقدر توصل انك تغير سلوك الناس بالشكل اللي انت عايزه. وأول حاجة هي انه يكون أسلوبك سهل، تاني حاجة انه يكون حماسي او محمس، وتالت حاجة انه يكون بيثير للتعاطف او emotional. وادى مثال على كده حملة كانوا عاملينها لمرضى الزهايمر، وكانوا عايزين يجمعوا تبرعات للمرضى، فجابوا حساب بنكي هو 00000000. طبعا كان سهل جدا الناس تفتكره، وكمان كان طبعا الإعلان مثير للتعاطف مع مرضى الزهايمر وكان ناجح جدا. كمثال للموتيفيشنال او الاسلوب الحماسي، فادى مثال لبيجامة للرجالة. عادة الرجالة ما بتهتمش ان هي تلبس بيجامات من نوعية معينة او براند معينة، فعشان يشجعوهم ان هم يشتروا البيجامة دي تحديدا عملوا لها موبايل ابليكيشن، زي ما انت بتحتاج موبايل ابليكيشن لما بتجري عشان يسجلك نبضات القلب والسرعة وخلافه، فعملوا موبايل ابليكيشن للبيجامة يسجل كل ما له علاقة بالراحة وعدم الحركة. بعد المحاضرة كان في بريك، وانا حبيت اشوف اخبار المية ايه. It's hot but the water is so cold. المتحدث التاني كان كريس هوت من شركة هابينس، وكان عنوان محاضرته Ideas from Anywhere، وكان بيتكلم عن ازاي ان هما الشركة بتاعتهم في بلجيكا وعندهم مقر تاني في فيتنام، ولكن ده ما يمنعش انه في ناس بيشتغلوا معاهم من جميع انحاء العالم، وكمان عندهم عملاء من جميع انحاء العالم. وده مثال على كده حملة كانوا عايزين يعملوها للتوعية من سرطان الجلد، وازاي انه ممكن يتجنبوه بعدم التعرض للشمس على الشاطئ لفترات طويلة، وما كانش فيه شمس في بلجيكا، فعملوا الحملة دي في البرازيل عن طريق التعاون مع واحد من اللي بيشتغلوا معاهم هناك، وهم عندهم نيوزلتر بيقدم أفكار ملهمة في مجال الدعاية والتكنولوجيا. هسيب لينك ليه في الديسكريبشن بوكس لو حد مهتم ان هو يتابعه. بعد كده كان وقت الغدا. How we see the world. So Finland is a funny place. I'm actually not, Finnish. والمتحدث الثالث كان توبياس واكر من حسن and Partners، وكان عنوان محاضرته Advertising that doesn't suck، وكان بيتكلم انه ليه الناس بتكره الاعلانات، وارجع السبب لكده انه بسبب ان هي طبعا بتكون كتير وبتكون ملحة وتكون مكررة، وقال انه هما في الشركة بتاعتهم الاعلانات بتاعتهم بتضيف قيمة it adds value. وادى مثال على كده حملة اعلانية عملوها في فنلندا، وفنلندا الشمس ما بتطلعش فيها حوالي 6 شهور في السنة، فالناس بيبقى عندها زي اكتئاب، فعملوا هم حملة عبارة عن بوست تليفون الناس بتدخل فيه وبتشتكي من اي حاجة مضايقاها، وده سمع في البلد كلها، وبقى كل الناس بتقول لبعض عن البراند دي وعن البوث المعمول، عشان هو بيضيف قيمة ليهم وبيخليهم يعبروا عن مشاكلهم. وهسيب الإعلان تتفرجوا عليه، هسيب كمان لينك للصور اللي أخدناها في روفين في الديسكريبشن بوكس.
ولو الحلقة مفيدة بليز ثامب اب في اليوتيوب وسبسكرايب في القناة لو لسه ما اشتركتوش. Day-to-day problems. Cruise operator Talik wanted to turn all this useless negative energy into something fun. And that's when we built the world's first complaints booth. In the booth and online, people could talk about what made them upset. The worse off you were, the more likely you were to get the best cure for a bad day, a 22-hour party cruise. During the week, we handled over 6,000 complaints. People complained about everything from the weather to politics to the fact that they couldn't come up with anything to complain about. The booth quickly became the talk of the town. 24% of people in the metropolitan area noticed it, with over 90% reacting positively. Liking of the brand advertising nearly doubled. That, we think, is nothing to complain about.